لكن ما يبقاش ريحته اصلا قشط واقوم رش عليها كلونيا كده، هتبقى ريحه نيله خالص. لكن اللي بيرضع طبيعي دي ماشيه كوسه اساسا، يرضع دي او ينام، دي او يصحى، دي او ينام. لازم تعوديه ينام الناحيه دي والناحيه دي وورا. طب هو مش راضي، الترمومتر بقى في اول فتره في حياه البيبي مهم جدا جدا. انت كل ما بتلمسي راسه كده، بقول لك راسه، كل ما تلمسي راسه كده بتحسي ان هي سخنه. بس ده احساس مش حقيقي، لان هو دايما راسه كده بتحسي ان هما راسهم تبقى سخنه، لكن هما مش شرط يبقوا سخنين. اهم حاجه ما تعتمديش على ترمومتر واحد. لو انتي قستي ولقيتيها مش مظبوطه او لقيتيها عاليه، لا، حاولي ان انتي تقيسي بالترمومتر اللي هو العادي الزئبقي. طبعا ده بيكون صعب بالنسبه للبيبي مولود، ولكن ده ادق من ده. احنا هنقيس بده عادي جدا، بس لا قدر الله لو لقيناها عاليه نجرب بقى نقيس بده، عشان احيانا ده بيغلط. ما ادلوش علاج كده من نفسي او اي حاجه، او اخده واروح على الدكتور من غير ما اقيس درجه الحراره، عشان وارد يكون هو طبيعي وراسه سخنه بس كده. ريحه القشط دي ريحه مش حلوه خالص. مش حلو ان احنا نشم ريحه البيبي، او ان احنا لما نشيله نشم ريحه قشط او اي ريحه تانية مش مستحبه. فانا بقى هل اسيبه كده هو واقوم رش عليه كده برفن او كولونيا او اي حاجه وهو اصلا ريحته قشط؟ لا، ما تعمليش كده. اهتمي بتغيير البيبي على طول، اهتمي بحمومه كتير. في بنوته سالتني طب انا هولد في الشتاء احمي كل قد ايه؟ كل يومين، فوتي يوم وحمي يوم، يوم او يوم لا. هتقولي هيبرد. انتي اهم حاجه درجه حراره المكان اللي انتي محميه فيه وهتلبسيه فيه. يعني ما تاخدهوش من الحمام ومش لابس، تاخديه على اوضه تانية ممكن يكون فيها باب مفتوح او فيها شباك مفتوح. الباب مفتوح هتقولي مفيش حاجه بره مفتوحه، ولكن الباب المفتوح بيعمل برضو تيار. تلبسيه في نفس المكان اللي انت حميتيه فيه، بعد ما يلبس اللي فيه كوفرتا او بطانيه او حاجه، لحد ما درجه حراره جسمه تعادل درجه حراره المكان. اهم حاجه البيبي يتعود على الميه. لو ما تعودش على الميه مش هيتعود عليها بعد كده، وهيبقى الموضوع صعب جدا. حتى لو خد دور برد مره او اتنين، بعد كده جسمه هيتعود وخلاص هيبقى بالنسبه له عادي. بعد كده بقى احط من الكولونيا دي على شعره على لبسه بتاع، بيبقى لطيف. لكن ما يبقاش ريحته اصلا قشط واقوم رش عليها كولونيا كده، هتبقى ريحه نيله خالص. طيب خلاص انا جبانه وبخاف، ممكن احميه في الاوضه. انا بقى خلاص ضايعه خالص حته مبلوله او فوطه مبلوله وبمسح بيها جسمه. مفيش برضو، او مش عارفه او خايفه، او اغير له وامسح رقبته اهم حاجه، وامسح التنايات اللي في الجسم زي ورا الودان، التنظيف بتاع الودن نفسها الخارجي من ورا ومن قدام، وكمان ما بين الصوابع والتنايات تحت الابط الرقبه. الاماكن دي بيحصل فيها التهابات قويه جدا لو ما حافظتيش على نظافتها. وكمان يفضل بعدها تحطي بيبي اويل فيها. حاجتين ما بيتنظموش، ولو عملتي قرد مش هيتنظموا. النوم بتاع البيبي ما بيتنظمش اول 3 شهور، والرضاعة الطبيعية ما بتتنظمش اول 3 شهور. يمكن اللي بيرضع صناعي بيكون ارحم ان هو بياخد ببرونة مشبعة فممكن ينام او يسكت ساعتين، لكن اللي بيرضع طبيعي دي ماشية كوسة اساسا، يرضع دي او ينام، دي او يصحى، دي او ينام. فالموضوع بيبقى صعب جدا اول 3 شهور. فيعني الفيديوهات بتاعت التنظيم دي مش هتمشي معانا. لا تنظيم الرضاعة ولا تنظيم النوم هيتنظموا خالص اول 3 شهور، وبعد ال3 شهور كمان هتعاني عشان تبدأي ان انتي تنظميهم. ده بالاضافة لطفرات النمو. اقري كمان عن طفرات النمو، دي مهمة جدا ان انتي تعرفيها. ان الطفل بيجي وقت معين ممكن يرضع ورا بعضه كتير كتير كتير، ويجي وقت تاني ما بيرضعش خالص. ممكن وقت ينام كتير ووقت يفضل صاحي، ممكن يقعد يومين صاحي على فكرة عادي جدا ما تستغربيش، وممكن يومين تلاقيهم نايمين نهائي ما بيصحوش. اول ما هتفتكري ان انتي فهمتي كل حاجة عن البيبي، هتكتشفي ان انتي ما فهمتيش حاجة لسه. البيبي لازم يتقلب على الاقل كل ساعة على جنب مختلف. ما ينفعش ان هو يفضل نايم كده على الجنب ده ونايم كتير جدا وتقولي خلاص سيبيه طالما هو مرتاح على الجنب ده. لا، كده هيبقى عنده شق مختلف عن الشق التاني. لازم تنيميه على الجنب ده والجنب التاني، حتى لو هو بيحب جنب معين طبعا ما ينفعش. وحاجة مهمة جدا ودي كتير بيقعوا فيها، وهو النوم على الظهر والراس عاملة كده، ودي بتعمل تسطح في راس البيبي. بيكون شكل الراس من ورا مسطحة ملساء كده، وده مش حلو خالص. لازم تعوديه ينام الناحية دي والناحية دي وورا. طب هو مش راضي، مش حابب. وعلى فكرة الحاجات دي من عمر ايام، يعني ما تجيش بعد ما خلاص حصل له تسطح في دماغه من كتر ما هو بقاله 3 4 شهور بينام على ظهره، فارجع اقول اعالجها ازاي. هي بتتعالج، ولكن احنا دلوقتي بنقول المشكله ما تحصلش من البدايه. عشان ما نعملش المشكله من البدايه ننيمه على كل جنب شويه.
انيمه واسنده، برمي فوطه زي كده وتحطيها في ظهره عشان خاطر ما يقعش على ظهره تاني، او عشان خاطر يبقى نايم مرتاح وحاسس ان حد حضنه. طب ايه ده انا حطيت له الفوطه في ظهره حسيت انه هيتقلب على بطنه، احط واحده في ظهره وواحده قدامه، يبقى واحده كده واحده كده وهو نايم على جنبه، ومره اقلبه على الجنب التاني ينام كمان على راسه الناحيه دي وعلى راسه الناحيه دي، وينام على ظهره، ما يبقاش اطول مده ممكنه على جنب واحد. النوم على البطن وده مهم وخطر في نفس الوقت. مهم جدا للبيبي انه بيطلع الغازات اللي في بطنه وهو بيرتاح اكتر وهو نايم على بطنه. ولكن اهم حاجة لما تنامي البيبي على بطنه في شروط لازم تعمليها. اول حاجة هو البيبي يا اما يكون بيعرف يتحكم في رقبته، يا اما تكون انت قاعده قدامه كده ما تقوميش خالص، لاني ممكن يكتم نفسه، لاني لو حط نفسه في مخده او في سرير او في اي حاجه مش هيقدر يتنفس وهيحصل مشكله طبعا انتوا عارفينها. خلاص البيبي بيعرف يحرك رقبته كويس، خلاص هننامه على بطنه. لا طبعا النوم على البطن اكتر من ساعه، يعني في ناس بتقول نص ساعه وفي ناس بتقول ساعه. المده لو تجاوزت الساعه خطر في ايه؟ ان الطفل نفسه مش بيقدر ياخد نفسه، الرئه بتاعته بتكون صغيره والقلب صغير، فبيكون كده في ضغط على الجهاز التنفسي عموما والجزء ده، فمش حلو ان هو ينام عليه مده طويله، ممكن تعمله مشاكل. ففي واحده كده فلحوسه هتطلع تقول لي انا طول عمري بنيمه وما حصلوش حاجه. ماشي، احنا خلينا ان طالما في عدد من الاطفال حصل لهم حاجه في الموضوع ده يبقى احنا نكون حذرين بس مش اكتر، يعني احنا اكيد مش عايزين ولادنا يسيبوهم حاجه وحشه. يبقى انا نايمه على بطنه ابص في الساعه كام، اقصى حاجه ساعه، وتبقي قاعده قدامه لو مش بيعرف يحرك رقبته. لو بيعرف سيبيه الساعه دي عادي وقومي خلصي حاجه وراكي وارجعي. البيبي هو نايم مفيش اي حاجه تتحط حواليه، لا كيس ولا شنطه ولا لعبه ولا اي حاجه حواليه، كده فراغ فراغ. حتى غطا يفضل ان انتي تقليله في لبسه وما تغطيهوش، غطيتيه يبقى على اطراف رجله كده، ما يكونش سهل انه يشد الغطا بايده ويغطي بيه وشه عشان ما يكتمش نفسه. ولو عجبكم الفيديو ده هنزل لكم ان شاء الله الفيديو الجاي هيكون عن لبس البيبي والاخطاء اللي بنقع فيها واحنا بنشتري اللبس. يلا باي.